السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا سنحاول باختصار شديد حل هذا التمرين كالتالي. أولا السؤال الأول: dans la fenêtre de commande créez le vecteur V102635. إذا أفعل كوبي وأذهب إلى الأوكتاف ثم أضغط. السؤال الثاني: entrez la commande VT sort de V. ويقول لك بعد ذلك que fait cette commande، ماذا تفعل هذه الدالة أو هذا الأمر. انظر جيدا عزيزي الطالب، هذا الأمر الصور في ما هو إلا أمر لترتيب عناصر شعاع، ترتيب عناصر شعاع من الأصغر إلى الأكبر، ترتيب تصاعد. السؤال الآخر: نحاول إدخال هذه المصفوفة، نحاول إدخال هذه المصفوفة ونرى تأثير الدالة صور. جيد، هذه المصفوفة ب ثم نطبق عليها صور. إذا سوف تنتج لنا مصفوفة أخرى بحيث جميع أعمدتها مرتبة ترتيبا تصاعديا، أي أن المصفوفة غير مرتبة بالإجمال. La matrice elle n'est pas triée globalement. إذا المطلوب من هذا التمرين عزيزي الطالب هو أنك يجب عليك أن تنشئ دالة بحيث ترتب لنا المصفوفة ترتيبا كاملا وليس ترتيبا بالأعلى. إذا المطلوب من هنا هو مثلا إذا كانت المصفوفة ب هي 8 4 9 إلى آخره، بعد الدالة تري ماتريس ب يجب أن نحصل على هذه المصفوفة المرتبة كليا. انظر عزيزي الطالب كيف هي مرتبة. إذا 1 2 3 4 5 6 7 8 9، هذا يسموه ترتيب كلي. إذا المطلوب منك عزيزي الطالب أن الأسئلة الأولى تفعلها لوحدك لكي تفهم فقط ما هو تأثير الدالة الصور على الشعاع والدالة الصور على المصفوفة، ثم بعد ذلك يجب عليك إنشاء الدالة تريماتريس وتملأ هذا النموذج بكتابة السكريبت برينسيبال والفونكسيون الدالة تري. إذا ننتقل الآن إلى كتابة السكريبت برينسيبال والدالة تري. السكريبت برينسيبال عزيزي الطالب، انظر جيدا هنا معي كيف نبدأ السكريبت برينسيبال. السكريبت برينسيبال غالبا ما يبدأ ب CLC وكلير اول كما شرحنا سابقا. ثم أول شيء عزيزي الطالب وهو قراءة المدخلات، قراءة المدخلات عن طريق ماذا؟ الدالة input. إذا نقرأ دالة، نقرأ المصفوفة تاعنا عن طريق input ولا تنسى النقطة الفاصلة، ثم بعد ذلك الدالة التي يجب إنشاؤها ونمرر لها الوسيط ب، نمرر لها الوسيط ب. بعد هذه الدالة نحاول عرض المصفوفة A. إذا عزيزي الطالب هذا هو السكريبت برينسيبال. ما هو السكريبت برينسيبال؟ هو السكريبت الذي ينادي الدالة التي سوف تنشئها. هذا السطر نسميه منادات الدالة التي سوف تنشئها تريماتريس. الدالة التي سوف ننشئها تكون في ملف آخر عزيزي الطالب، تكون في ملف آخر. قبل هذا نحتفظ بالسكريبت برينسيبال، سمي أي شيء، أي ملف، مثلا نسميه devoir de، مثال فقط devoir de. أوكي، ونحاول تخزينه في الفهرس الذي أنشأناه الحصة الماضية. أما بالنسبة إلى الدالة نضغط على هذا الزر لإنشاء ملف جديد، ثم نكتب function a reçoit trimatrice بين قوسين b and ننزع فانكشن هذه فقط لكي يشتغل مع المطلب، كذلك يكون هناك توافق مع برنامج المطلب. إذا أول شيء عزيزي الطالب يجب معرفة حجم المصفوفة ب عن طريق مثلا T نسوى سايز دو ب. إذا قلنا سايز دو ب فيها عدد الأسطر وعدد الأعمدة، عدد الأسطر وعدد الآن. إذا طريقة سهلة جدا عزيزي الطالب. أول شيء ماذا نفعل؟ أول شيء نحول هذه المصفوفة إلى شعاع، transformation de B en
فيكتور. كيف؟ يتم عن طريق التالي. إذا نسمي مثلا شعاعنا B، سوف يستقبل مصفوفة B بين قوسين هذا المعامل نقطتين. هذه معناها سوف المصفوفة B تتحول إلى شعاع، مصفوفة B ستتحول إلى شعاع. ثم بعد ذلك ماذا نفعل عزيزي الطالب؟ تريي لو فيكتور B. ترتيب عناصر الشعاع بسيط جدا. ماذا نفعل هنا؟ فيروسوا نعمل منادات للدالة الصور ونمرر لها الشعاع V. لا تنسى عزيزي الطالب النقطة الفاصلة لكي لا تظهر النتائج في فenêtre de commande. أخيرا فورماسيون دو لا نوفيل ماتريس. إعادة تشكيل المصفوفة المرتبة. المصفوفة المرتبة هي A تستقبل ريشيب عن طريق الأمر ريشيب، إعادة تشكيل ريشيب ماذا؟ الشعاع V، ولكن يجب إعطاء عدد الأسطر وعدد الأعمدة. من أين نأتي بعدد الأسطر وعدد الأعمدة؟ نأتي بها من التي. عدد الأسطر هما T1 وعدد الأعمدة هما T2. إذا T1 هما عدد الأسطر وT2 هما عدد الأعمدة. نقطة فاصلة. بنفس الطريقة عزيزي الطالب نحتفظ في نفس المكان، لا تنسى ذلك، هذه مهمة جدا عزيزي الطالب. وكذلك اسم الملف يجب أن يكون من نفس اسم الدالة. نحاول مثلا تنفيذ جيد، نحاول إعطاء مصفوفة هنا مثلا 2 و1. انظر عزيزي الطالب النتيجة. إذا المصفوفة التي أدخلناها سابقا رتبت ترتيبا تصاعديا 1 2 3 4 5 6 7 8. إذا هذا يسمى السكريبت برينسيبال. هذا هو الذي تفعل هكذا كوبي كولي وتذهب إلى الدوفوار وتعمل كولي، ثم الفونكسيون الدالة كوبي كولي وتذهب إلى الدوفوار وتعمل كولي. هذا هو تمريننا عزيزي الطالب. أتمنى أن تكونوا قد فهمتم، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله. سلام عليكم.